هيدي الليلة أحلى ليلة عنا بالسنة، ليلة نوال. أكيد بابا وماما عم بيحضروا لنا هدايا العيد. من شوي وصلوا ل Drosselmeyer، أنا شفتهم من الشباك، كانوا حاملين معهم cadeau كبير. ياي، أقولك شو جابوا لنا معهم؟ أكيد un beau jardin. أكيد non، بيكونوا جابوا un grand château مع soldats يحرسوه ومدافع وجيوش. أنا ما بحب المعارك ولا الحروب. لا شو، الحرب بتقتل كل شي حلو. شش، وصلوا وصلوا. هيدا اسمه casse-noisette. Casse-noisette حبيته كتير، في اخده أنا؟ Puny peasants! No!